الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على رسولك سيدنا محمد أعلم العالمين صلى الله عليه وسلم، وأشرف المرسلين صلى الله عليه وسلم، مخزن كنز النجوم صلى الله عليه وسلم، ومفتاح خزائن الجود صلى الله عليه وسلم، وقبلة الواجد والموجود صلى الله عليه وسلم، وصاحب لباء الحمد والمقام المحمود صلى الله عليه وسلم، حمام بروج الملكوت صلى الله عليه وسلم، وطاؤوس حضرة الجبروت صلى الله عليه وسلم، ومدرس مسجد الله صلى الله عليه وسلم، ومحبوب الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وآل كل منهم وصحبهم أجمعين، وسلم عليهم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد يا رب صل عليه وسلم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك ممدوحا بفرقان. حب النبي على الإنسان مفترض، وحب أصحابه نور ببرهان. من كان يعلم أن الله خالقه لا يرونين أبا بكر ببهتان، ولا أبا حفص الفاروق صاحبه، ولا الخليفة عثمان بن عفان، ولا عليا أبا السبطين نعمة أوصى به الله في سر وإعلان، ولا سعيدا وسعدا طلحة وزبيرا عامرا وابن عوف عبد الرحمن. ركن الشريعة بحر العلم منتخب، والبيت لا يستوي إلا بأركان. شاعت مناقبهم في الناس كلهم ما بين علم وأحكام وتبيان. لا يستطيع العدا منهم محاربة، ولو أتوهم بأبطال وشجعان. فهم صحابة خير الخلق خصهم رب العباد في جنات ورضوان. فمن أحبهم قد نال منزلة عند الإله وجازاه بإحسان. عليهم من سلام الله أطيبه بعد الصلاة على مبعوث رحمن. محمد وذراره وعصباته ما ناحت الورق في أوراق أغصان. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا، واسمح لنا ما مضى يا واسع الكرام. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا، واسمح لنا ما مضى يا واسع الكرام. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا، واسمح لنا ما مضى يا واسع الكرام. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.